السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بالجميع وتحية إليكم من جديد. برنامج اليوم هو برنامج مهم موجه خاصة إلى الإخوة والأخوات الذين لديهم تساؤل عن تأشيرة سياحة وتأشيرة زيارة، أي عن فيزا باي 1 وباي 2، والتي يطرح فيها التساؤل الذي وجدته كبيرا عبر القناة، مما استدعى مني أن أقوم بتنزيل برنامج سوف نطرح فيه النقاط التي لديكم فيها تساؤل. وبالطبع سوف نوضح لكم أسرار ونصائح مهمة للحصول على هذه الأنواع من فيزا سياحة وزيارة بسهولة وبنجاح في يوم الموعد والمقابلة. إذن هناك نقاط مهمة سوف نتطرق لها في البرنامج، ولا بأس إن استفدتم من البرنامج أن تقوموا بمشاركته مع الأصدقاء والأحبة، هذا كله لكي تعم الفائدة. ولا تنسوا أن تشتركوا في القناة. إذن بالنسبة للنقاط المهمة عن فيزا باي 1 وباي 2، أي تأشيرة سياحة وتأشيرة زيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، والتي يطرح فيها عدة أسئلة من طرف المعنيين بالتقديم عليها، والذين كذلك هم إن شاء الله مستقبلا يريدون التقديم عليها. التساؤل المهم المطروح هو عن كيفية الحصول عليها بسهولة، وعن كيفية أنها تمنح لنا بدون مشكل وبدون رفض. إذن المشكل الذي يتلقاه المقدمون على هذا النوع من فيزا باي 1 وباي 2، وهو أنه البعض منهم ترفض لهم الفيزا يوم الموعد والمقابلة رغم التقديم عليها مرات ومرات ترفض لهم هذه الفيزا. بالطبع هناك أسباب، وسوف يأتي السؤال لماذا. هنا سوف نجيب. يجب علينا في حالة الرفض المتتالي وكذلك بدون أننا لا نحصل عليها بنجاح يوم الموعد والمقابلة، هنا سوف نؤكد ونجيب بالواضح بأن التقديم على أي نوع من فيزا هجرة أو غير هجرة إلى الولايات المتحدة الأمريكية، إذا توفرت الشروط والمؤهلات في المقدمون عليها، بالطبع هنا سوف يتحصلون على الفيزا بدون مشكل وبنجاح. وفي حالة أن المؤهلات والشروط منعدمة في الشخص المعني بملفه، سواء مقدم على فيزا هجرة أو لغير الهجرة، هنا بالطبع سوف ترفض له التأشيرة، لأن المؤهلات والشروط منعدمة في الشخص المعني بالأمر. ننتقل إلى كيفية التقديم على هذه الأنواع من فيزا باي 1 وباي 2، أي تأشيرة سياحة وزيارة، بأبسط الطرق المنظمة لأجل النجاح في الحصول عليها يوم الموعد والمقابلة بطريقة ناجحة ومقبولة 100%. نبدأ بالطرق التي يجب اتباعها للنصيحة ويجب الاشتغال عليها بضوابط. أولا، التقديم الأولي، وهو الطلب الذي يأتي في المرحلة الأولى على فيزا باي 1 وفيزا باي 2، سياحة أو زيارة. يجب أن نجد الطلب مكتمل بالكامل. هنا نؤكد لازم ملء الطلب بشكل صحيح بدون أخطاء، بدون نسيان بيانات أو معلومات تخصكم في الطلب. في حالة ليس لديكم دراية عن كيفية ملء الطلب وتقديمه بالطبع في الوهلة الأولى، يجب عليكم بالاستعانة بمكتب متخصص في مجال تقديم طلب الحصول على فيزا لغير الهجرة. وبالطبع سوف نجد هذه المكاتب موجودة في جل البلدان. نشتغل أو يشتغلوا على تسهيل تقديم طلبكم بدون عرقلة، وبالطبع لازم دفع وأداء مبلغ أو واجب خدمة التقديم لطلبكم من طرف المكتب المتخصص بتقديم طلبكم، وهذا لتفادي الوقوع في المحظور، لأن الطلب هو الذي تبنى عليه أساسيات الحصول على الفيزا. هنا 30% و70% هي محسوبة عليكم ما بين المؤهلات والشروط المطلوبة
يعني عنكم على فيزا التي تريدون التقديم عليها، سواء باي 1 وباي 2. وللتأكيد بالنسبة لتقديم طلبكم في الوهلة الأولى، اعلموا بأنه له دور مهم. يجب أن تتأكدوا من كل صغيرة وكبيرة عند تقديم طلبكم، سواء قدمتم لوحدكم أو التقديم تم من طرف مكتب لتسهيل الخدمة لكم. وبالنسبة ليوم الموعد والمقابلة، ينظر للملف بعين الاعتبار من طرف القنصل، وهناك أسئلة سوف تطرح عليكم هي من صلب الطلب الذي قدمتموه سابقا. وكذلك بالنسبة الملف سوف نجده يعني مرفوقا بوثائق تهمكم يوم الموعد والمقابلة، وبالطبع القنصل سوف يتحرى كل صغيرة وكبيرة في طلبكم، وإذا وجد بأنه المعني بطلبه أن أجوبته التي أجاب عليها هي متناقضة مع المعلومات والبيانات التي قام بملئها سابقا في الطلب، هنا بالطبع سوف لن تتحصلوا على الفيزا. لهذا ننصح في الوهلة الأولى بملء الطلب بطريقة مقبولة ومضبوطة بدون أخطاء، ولازم الطلب أن نجده مكتمل خالي من كل الشوائب التي تسبب الرفض يوم المقابلة. للتوضيح أكثر، الطلب يعتمد عليه بشكل كبير يوم المقابلة من طرف القنصل، وينظر إليه بتمعن، وهو الذي يجعل القنصل يقتنع بطلبكم هل هو صافي مكتمل. والأجوبة من طرفكم إذا وجدت يعني هذه الأجوبة واضحة صادقة غير متناقضة، في هذه الحالة أموركم إن شاء الله بخير، وسوف تتحصلوا على الفيزا بخير وسلام. وأغلبية الذين ترفض أو يرفض القنصل لهم فيزا باي 1 وباي 2 زيارة أو سياحة، أسبابها غالبا تتعلق بالطلب المقدم في الوهلة الأولى، لأنه وضحنا بأنه يلعب الطلب 30% في الحصول على الفيزا. وكذلك نعود للتقديم الأولي للطلب، هو الذي يخول لنا الحصول على الفيزا من عدم الحصول عليها يوم المقابلة. لهذا هناك البعض منكم يعودون للتقديم مرات ومرات على نفس نوع من فيزا باي 2 وباي 1، أي زيارة وسياحة. والسبب يجب أننا نعرف السبب الذي جعلنا أننا لا نحصل على هذه الأنواع من الفيزا، ويجب الالتفات لها وعدم الوقوع في الأخطاء يعني مرة أخرى. هذا بالطبع لكي يسهل علينا التقديم عليها بأريحية والحصول عليها في مرة أخرى عندما نقدم عليها من جديد. ننتقل إلى الموعد والمقابلة. يجب أولا الثقة في النفس، يجب التحضير للمقابلة بشكل نظامي، يجب الإجابة على الأسئلة المطروحة بدون ارتباك بدون خوف وبتلقائية. وبالنسبة للأسئلة التي سوف تطرح عليكم يوم الموعد والمقابلة، هي في المتناول، سهلة ليست بالصعبة، ويجب أن لا ترتبكوا حينما تجدوا أنفسكم أمام القنصل، لأن القنصل يظل بشر عادي، فقط الفارق بينكم وبينه هو أنه موظف يقوم بعمله المنوط له من طرف السفارة الأمريكية لأجل مقابلتكم. وبالنسبة للقنصل له الصلاحية في رفض الفيزا لكم، وله الصلاحية كذلك في منح الفيزا لكم، وبالطبع هو يعرف من يستحق منكم الحصول على الفيزا، ويعرف كذلك من لا يستحق منكم الحصول على الفيزا. وهذا عائد للخبرة التي يشتغل عليها على كل أنواع وفئات التأشيرات المقدمة للدخول إلى الولايات المتحدة الأمريكية. وبالنسبة للأسئلة التي تطرح
عن فيزا باي 1 وباي 2 من طرف القنصل هي في المتناول، ولكن لازم عليكم أن تجيبوا عليها بصدق، ولازم الإجابة عليها على هذا النحو. مثلا السؤال المهم هو: لماذا قدمت على هذا النوع من فيزا باي 1 أو باي 2؟ هنا نجيب بالواضح عن فحوى سبب زيارتكم إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وبالطبع سوف نجد الاختلاف موجود في الإجابة التي تتعلق بكل واحد منكم. منكم من هو مقدم على باي 2 ومنكم من هو مقدم على باي 1. هنا ممكن للمعني بالأمر مثلا أن يقوم بالإجابة على تأشيرة زيارة للعائلة. أنا لدي زيارة للأخ أو الأب أو الأم إلى غير ذلك بوضوح بدون ارتباك، وإن شاء الله الأمور سوف تمر مرور الكرام. ولازم كذلك نوضح للقنصل مثلا الشخص المقرب أين يقيم، الولاية التي يقيم فيها، العنوان، اسم الولاية، إلى غير ذلك من المعلومات الخاصة بالمستقبل لكم بالولايات المتحدة. وكذلك نفس الشيء بالنسبة للذي لديه تأشيرة السياحة. هنا ممكن أننا سوف نجيب بأنني لدي سياحة بالولاية باسمها، ونؤكد على أنه لدينا عودة لبلدنا الأم، أي أننا لدينا روابط في بلدنا الأم. هذا مهم ويجب توضيحه للقنصل بإجابة تتضح أو توضح للقنصل الدوافع التي لديكم والقصد من زيارتكم أو سياحتكم إلى الولايات المتحدة، هذا لكي يتأكد من أنه لديكم صدق في الدخول إلى أمريكا ولديكم صدق في العودة لبلدكم الأم. بالتأكيد كل من هو ملفه مكتمل ليس به تدليس أو تزوير إلى غير ذلك، إن شاء الله الفيزا هي في يدكم. وسبق أن وضحنا بأنه 70% هي محسوبة عليكم يوم الموعد والمقابلة أمام القنصل. فيها الأسئلة بصدق. الوثائق سوف نجدها بالطبع لديكم مكتملة، أي المؤهلات والشروط المطلوبة متوفرة لديكم، وإن شاء الله الحصول على الفيزا سوف يكتمل بالنجاح للحصول عليها من 30% إلى 100% يوم الموعد والمقابلة. وهذا عائد لكل فرد معني بالمقابلة منكم، لأنه فيزا باي 1 وباي 2 أي تأشيرة سياحة وزيارة إلى الولايات المتحدة الأمريكية تظل من بين الفيز التي تمنح بشكل كبير على مستوى العالم، وهي لا تخول لكم الإقامة الدائمة بالولايات المتحدة لأنها تعتبر فيزا مؤقتة. سوف نجد تاريخ دخول إلى أمريكا، ولازم احترام قانون هذا النوع من الفيز للعودة لبلدكم الأم لأجل التقديم أو الدخول بها مرة أخرى من جديد إلى الولايات المتحدة الأمريكية بدون عرقلة بدون مشكل. وللتأكيد كلما وجدنا المعني بالتقديم على هذا النوع من فيزا باي 1 وباي 2 مكتمل في كل شيء في طلبه، في المرحلة الأولى عند التقديم، وكذلك نجد أن الأجوبة يوم الموعد والمقابلة صادقة، ليس هناك من تزوير، وكل شيء مكتمل تتوفر فيه المؤهلات والشروط المطلوبة. إن شاء الله أمور هذا الشخص المعني بالطلب سوف تمر مرور الكرام وبسهولة وبنجاح، وسوف يتحصل على الفيزا. هناك تساؤل قد يطرح عن الأوراق المهمة التي لازم إرفاقها معنا يوم الموعد والمقابلة. هنا بالطبع هناك جواز السفر، الوصل الذي قمتم بأدائه التأشيرة، والصورة الشخصية، هذا مطلوب بالتأكيد. ونزيد عليهم الوثائق المهمة المتعلقة بكشف حساب بنكي، شهادة أعمال، ووثائق أخرى قد سبق أنني قد وضحتها في برامج عبر القناة، ممكن أن تقوموا بالعودة إليها لكي تستفيدوا أكثر وأكثر. وهذه الوثائق ممكن أنكم سوف تطلب منكم من طرف القنصل يوم الموعد والمقابلة. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. إذن للخلاصة: الحصول على فيزا باي 1 وباي 2
أي فيزا سياحة وفيزا زيارة هو سهل ليس بالصعب. متى تصعب علينا الأمور في عدم الحصول على الفيزا؟ في حالة أنكم بالطبع منعدمو الثقة، منعدمو المؤهلات والشروط، سوف نجد تناقض في الأجوبة إلى غير ذلك من الأشياء التي لا تخول لكم الحصول على الفيزا. أما في حالة أنه لديكم المؤهلات والشروط المطلوبة والحمد لله الأجوبة ليس بها تناقض إلى غير ذلك، إن شاء الله نؤكد لكم بأن الحصول على هذا النوع من الفيزا باي 1 وباي 2 سوف تتحصلوا عليها بأريحية بدون مشكل. وهذا عائد لكم كمعنيون يعني إن شاء الله بطلبكم يوم الموعد والمقابلة. وضحنا لكم بأنه 30% تعود للطلب الذي قدمتموه في أول وهلة، و70% هي تكملة ل100%. 70% كلها سوف نجدها تشمل الوثائق التي لديكم كمؤهلات وشروط، تشمل بالطبع يعني الأجوبة التي تجيبون عليها، تشمل جميع النقاط التي هي موضوعة في قانون الحصول على فيزا باي 1 وباي 2 يوم الموعد والمقابلة. هنا سوف نكمل من 30% إلى 100% يوم الموعد والمقابلة، وإن شاء الله أموركم سوف تمر مرور الكرام بنجاح وبسهولة وبدون عرقلة وبدون مشكل، لكي لا تقعوا في المحظور ولكي لا تعودوا للتقديم عليها من جديد. في حالة الرفض اعلموا لازم أنكم تصححوا يعني مكامن الخطأ. أتمنى أن تكون هذه النقاط واضحة. وفي حالة أنه لديكم أسئلة تتعلق ببرنامج اليوم أو أي برنامج في القناة فلا بأس أن تقوموا بوضع تعاليق عبر القناة، وسوف تجدوا الإجابة عبر البرنامج المعروف بالقناة، برنامج أسئلة وأجوبة، لأنني لا أستثني منكم أحدا. وأتمنى من الإخوة والأخوات الذين لا زالوا لم يشتركوا في القناة أدعوكم للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصل إليكم كل جديد. ولا تنسوا أن تدعمونا دائما باللايك لكي نصل إلى أكبر نسبة من المشاهدة. وبالنسبة للقناة محتواها كامل وشامل عن الهجرة والمهاجر إلى الولايات المتحدة الأمريكية بشكل عام وكتعريف. وأود أن أشكر جزيل الشكر كل الإخوة والأخوات الذين يقومون بوضع تعاليق محترمة. مرحب بكم جميعا بأسمائكم، وإلى لقاء قريب بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.